السلام عليكم خوتي، ومرحبا بكم في خبر جديد ديال الرجاء الرياضي. النادي الأخضر في هذا الميركاتو الصيفي رجع واحد الاسم للجمهور ديالو كيعرفو مزيان، المدافع المغربي إسماعيل مقدم. الرجاء أعلن رسميا على التعاقد معاه عبر الصفحات ديالو في مواقع التواصل، ووقع مع الفريق عقد كيغطي جوج مواسم مع إمكانية يزيد موسم ثالث. مقدم اللي عنده 29 عام كان داز في واحد التجربة قصيرة في الدوري السعودي مع فريق العلا، وساعدهم يطلعوا للقسم الثاني دوري يالو. وباش ما نساوش، إسماعيل مقدم كان عنده بصمة كبيرة مع نهضة بركان، توج معاهم بألقاب محلية وقارية، ومن بعد لبس قميص الرجاء وربح ألقاب كبار، وحتى مع المنتخب المحلي كان حاضر في تتويج كأس إفريقيا للمحليين. اليوم كيعود لدارو وكيزيد القوة لخط الدفاع ديال الرجاء اللي باين عليه غادي يدخل الموسم الجاي بتشكيلة نارية، خصوصا بعد التعاقد مع أسماء كبار بحال بدر بانون، معاذ الضحاك، إسماعيل خافي، محمد المعكازي وعثمان الشريبي. الجمهور الرجاوي كيبقى كيستنى بزاف من هاد الصفقات، وغادي نشوفوا واش الفريق غادي يقدر يرجع للأمجاد ديالو في الموسم اللي جاي.